علي رضي الله عنه فاطمة عند موتج بتشاون ونو عطبو كفنو ودا كبر كشنيات وعلا يزين قتم سميد مسلين يلي تسمو من يلقى ربما نلتقي في حياة أخرى من البات الله بلو كتاي لايف كتاي حياة لين مجنني هنا حيث لا فراق ولا دموع ولا غياب أزياد فراق إلم ليونت دموعي إلم من باع غياب إلم نفقوت له ربما تجمعنا سماؤنا بدية من البات زلا أدم ويا سما يسر نتلل هنا تحمل أسماءنا كنجوم لا تخوض ያቺ ሰማይ ስማችንን በደማቁ እየጻፈች ልክ እንደማትደበቀው ኮከብ ሱብሃንአላህ ኩንቲ ኑር ዐይኒ አንቺ የዐይኔ ብርሃን ነበርሽ ፈአጥፋእኪ الرحيل ሞት ወሰደብኝ ሞት አጠፋብኝ ወሰአظل أنتظرك አሁንም እጠብቅሻለሁ እየጠበቅኩሽም ቆያለሁኝ في صمت الأمانية በምኞት በተስፋ ዝምታ ውስጥ ሆኜ እጠብቅሻለሁ አላት። ፈያ ሱብሓነላህ ዐጂብ